اهلا وسهلا بالجميع عندي في هذا الدعم اللي كنت انا وعدتكم من قبل، لاني شفتكم راكم تدعموا بعض وشفتكم تروحوا عند بعض وتكتبوا تعليقات لبعض، فاكيد بطبيعة الحال علاش ما نزيدش نعاود ونعمل هذا الدعم. وبدون استثناء ما خيرتش القنوات، يعني هذه كبيرة ولا هذه صغيرة، كلكم بدون استثناء، حتى القنوات اللي كبيرة في الاشتراكات وأكثر مني أنا حطيتها لأنها جات وكتبت في آخر الفيديو كما وعدتكم، قلت لكم جميع من اللي يكتب تعليق راني نحطه في الدعم. بلا ما ننسى الداعمين اللي راهم عندي، جابر اللي كما راكم شفتوا، وإعمار الحياة، شكرا وألف شكر، خصوصا إعمار الحياة ما تخلينيش أبدا، ديما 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 تدعمني وتعطيني الدعم الكامل، جزاك الله كل خير وربي يزيدك في رزقك. وكما راكم شفتوا راني درت لكم الدعم، راكم تشوفوا كامل قنواتكم موجودة، دخلوا عند بعض، فرحوا بعض باشتراكاتكم وتعليقاتكم، واليد في اليد هكذا توصلوا بإذن الله عز وجل. وأكيد اللي ما مشاركش معاي ما ينسانيش يشترك في قناتي بالضغط على الزر الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد مني. دمتم في رعاية الله وحفظه، في أمان الله.